انطلاقاً من رؤية هيئة كهرباء ومياه دبي بأن تصبح مؤسسة مستدامة مبتكرة على مستوى عالمي، وضعت الهيئة ترشيد استهلاك الموارد على رأس سلم أولوياتها، وفي سبيل ذلك أطلقت الهيئة العديد من المشاريع والمبادرات التوعوية التي حققت نتائج لافتة وتفاعلاً إيجابياً بين شرائح المجتمع. والتزاماً من الهيئة بالسعي الحثيث لتحسين وتطوير جودة خدماتها المقدمة ومتابعة رغبات المتعاملين وتحقيق سعادة المجتمع، لمسنا احتياجات وتوقعات من المتعاملين يرغبون بأن تقدم الدوائر والمؤسسات الحكومية الأخرى خدمات مماثلة كل حسب اختصاصه، تعطيهم النصائح والإرشادات التي ترتقي بأسلوب حياتهم إلى الأفضل. تدعم مبادرة بيتنا المثالي جهود هيئة كهرباء مياه دبي لتحقيق أهداف استراتيجية إدارة الطلب على الطاقة التي تهدف إلى تقليل استهلاك الكهرباء والمياه بنسبة 30% بحلول 2030. خدمة بيتنا مثالي تغرس ثقافة مثالية لبيئة منزلية سعيدة بين العائلات من خلال تلبية متطلبات متكاملة من الشركاء الثمان وتكريم الأسر التي تحقق أعلى معايير الاستدامة والصحة والسلامة والأمن والبيئة والمسؤولية الاجتماعية والتحول الذكي. والحقيقة أن ديوة دائما تفاجئنا بالأفكار المبدعة، وهي تعمل على تكوين شراكات وثيقة مع مختلف المؤسسات والهيئات في دبي، وهذا ما نحرص عليه أيضا في هيئة الصحة بدبي، كما نحرص على إنجاح مبادرة بيتنا مثالي التي تتفق مع جهودنا الرامية لتعزيز الأنماط الصحية السليمة في مجتمعنا والوصول إلى مجتمع أكثر صحة وسعادة. لقد توحدت جهود 8 دوائر ومؤسسات حكومية بدبي لكي تسهم في ترسيخ ثقافة احترام القانون والالتزام به، حتى نبني مجتمعنا المثالي الذي ينعم بالأمن والطمأنينة ويشعر بالسعادة الإيجابية. كما يتم التركيز في البيت المثالي على جودة الهواء الداخلي وأهميته لساكني هذا المنزل. الهدف الرئيسي من ذلك بناء منزل مثالي متوافق مع بيئة دولة الإمارات العربية المتحدة. يشكل المنزل واحة الأمان التي يحرص الدفاع المدني دبي على تعزيز شروط السلامة فيه، لأنه يمثل المكان الذي تجتمع فيه الأسرة التي هي أساس المجتمع بكل مكوناته الثقافية وفئته العمرية. وبهذه المناسبة نثني على مبادرة بيتنا مثالي التي أطلقتها ديوة وشارك فيها فريق من الدفاع المدني دبي مع جهات حكومية أخرى لخدمة مجتمعنا وتعزيز ثقافة السلامة العامة والشخصية. وقد شاركت مؤسسة دبي لخدمات الإسعاف في فعاليات المبادرة بتوفير حقائب إسعافات أولية توزع على البيوت المختارة التي زارتها المندوبات الممثلة للدوائر والمؤسسات المشاركة في المبادرة، ومنها مؤسسة الإسعاف، حيث شاركت مدربات فنيات في تلك الزيارات، وقمنا بشرح كيفية استخدام حقيبة الإسعاف عند اللزوم وشرح الاستفادة من وجودها في البيت، أو أوضحنا المكان الأمثل لوجودها في البيت ليسهل استحضارها واستخدامها حال طلب الأمر. يسرنا أن نكون أحد الشركاء في مبادرة بيتنا مثالي مع هيئة كهرباء ومياه دبي لتمكين الأفراد المقيمين في دبي
من التسجيل في خدمة هويتي الإلكترونية التي تتيح للمتعاملين الدخول باسم مستخدم واحد وكلمة مرور واحدة إلى أكثر من 600 خدمة مقدمة من 16 جهة حكومية حتى الآن. نعمل في هيئة تنمية المجتمع يد بيد مع الجهات الحكومية لتأهيل بيوت مثالية يتمتع أفرادها بقدرة على التعامل مع متطلبات كبار السن واحتياجات الأشخاص من ذوي الإعاقة، إضافة إلى ضرورة كون هذه البيوت مؤهلة وصديقة للأشخاص من ذوي الإعاقة. سعادة مجتمعنا تبدأ ببيوت سعيدة ومستدامة. قامت هيئة كهرباء ومياه دبي بإطلاق مبادرة بيتنا مثالي، والتي تستهدف أصحاب المنازل وتشجعهم على تبني نمط حياة مثالي وسلوكيات إيجابية من حيث تطبيق معايير الصحة والسلامة والبيئة. تعاوننا مع 7 مؤسسات ودوائر حكومية التي ساهمت بشكل أو آخر في نشر الوعي المجتمعي فيما يخص هذه المعايير. استهدفنا من خلالها 50 منزل. تأهلوا من هذه المنازل حوالي 10 منازل للفوز بتطبيق معايير هذه المبادرة. طبعا قيادة مثل هذه المبادرات المجتمعية هي مدعاة فخر لما لها من أثر إيجابي مجتمعي واقتصادي وبيئي على المجتمع وكافة أفراده. ومن هذا المنطلق نظمت هيئة كهرباء ومياه دبي ورشة عمل خاصة لتعريف المشاركين بخدمة بيتنا مثالي، شارك فيها ممثلو الدوائر والمؤسسات الحكومية المشاركة في الخدمة، وقدموا شرحاً وافياً للمتنافسين حول المعايير كل في مجال اختصاصه، إضافة إلى توضيح الكيفية التي سيتم بها تقييم المنازل المشاركة. طبعا استفدنا أشياء كثيرة، وما شاء الله في مؤسسات وهيئات حكومية مشاركة في الموضوع هذا لجعل بيوتنا أفضل بيوت وتكون بيوت مثالية، ونكون جميعا يعني نشترك تحت الخدمة اللي هي الإي سيرفيس، الخدمات الذكية. مشكورين كل الجهات الحكومية. الحمد لله فزنا في جائزة المستهلك المثالي وتأهلنا في مبادرة البيت المثالي. إن شاء الله نكون متميزين دائماً. شهدت الخدمة اهتماماً كبيراً من العائلات المشاركة، وضمن المرحلة الأولى توجه فريق مشترك من الجهات الحكومية 8 إلى منازل المشاركين في مختلف المناطق السكنية، وأوضحت كل جهة أفضل الممارسات التي تساعد المشاركين للتأهل وتلبية معايير المنافسة. وفي المرحلة الثانية قدموا لهم العديد من الهدايا ذات العلاقة التي تساعدهم على تأسيس البيت المثالي حسب اشتراطات الجهات المشاركة. المرحلة الثالثة والأخيرة كانت مرحلة التقييم، إذ توجهت خلالها فرق مشتركة من جميع الجهات لتقييم مدى الالتزام وتطبيق المنازل المشاركة بالمعايير المطلوبة وتحديد الفائزين ضمن معايير تقييم خاصة تم وضعها من قبل جميع الجهات المشاركة. فنحن يعني أنا أعيد وأزيد وأقول يا ليت تكثر هالمبادرات. ان في ناس يمكن ما انا واحد ما كان عندي اي خلفيه، فاليوم انا عندي خلفيه، انا ممكن اليوم انفع جاري بعد اقول له هذا صح وهذا غلط اذا تقبل مني، لكن دام ان انتم موجودين فالبركه فيكم. فكان هذه كلها من الاشياء اللي كمان ساهموا في رفع التوعيه داخل المنزل من خلال تثقيف الاهل الموجودين داخل البيت، الاولاد اللي بيشتغلوا داخل المنزل، للممارسات السليمة والآمنة ليكون فعلا المنزل مثالي. أحب أتقدم بهذه المناسبة للشكر لهيئة كهرباء ومياه دبي مرة أخرى والجميع العاملين فيها، وطبعا الفريق العمل الكبير اللي قام بزيارتنا وتوفير كل هذه الأشياء اللي بتهيئ للمواطنين سعادة وبيئة آمنة وسالمة. سعادتنا تبدأ ببيوت سعيدة ومستدامة.
بيتنا مثالي، خدمة تساهم في تحقيق رؤية قيادتنا الرشيدة في أن تكون دبي أذكى وأسعد مدينة في العالم. هذه الخدمة تعزز ثقافة المحافظة على الموارد بما يتوافق مع إرشادات السلامة والأمن والقوانين ذات الصلة من أجل بناء مجتمع مثالي. معاً لبناء مجتمع سعيد.